السلام عليكم. شوف اليوم بغيت لكم فيديو الاولى تاع ال branchement. هذا X7، هذا تاع l'empreinte، هذا voilà c'est bon. والزوجة نعطيكم هذا ال branchement تاعه. شوف هذا هو ال branchement. عندنا هذا ال rouge plus، عندنا هذا ال mauve وال noir، هادو يجو في رحبة، يجو في GND ولا COM. وعندنا هذا ال noir ال bleu، هذا ال bleu يجي في البوج هنايا. c'est bon، schéma يتبان normalement يتبان. وكاين حاجة واحدة اخرى، خطرات من تدركو على ال digital ولا على l'empreinte ولا من تحلو الاخر empreinte ولا ال tag ولا الكود، من تحلو شوف ال relais déclenché تاع شي ولا يطول la cellule، طول باش تعاود تولي بلاصتها. شوف طولت بزاف، شوف donc نصبرو شوية. هذا هو ال relais، هذا هو ال relais تاع la cellule. نصبرو شوية. Bon هذا وين عاود تكلم. Bon راه عندكم هنا هذا ال potentiomètre، هذا راكم تشوف هذا بالاصفر، هذا باش نقصو باش la cellule تعاود بالخف تعاود تبلع. عندكم كيما شوف هكا ودورو كيما تدور الساعة، دورو كاع هكا، مادام تدورو مادام تولي la cellule تعاود تبلع بالخف. نعاود نسيو، سمعتو؟ ها تبلع تعاود تحل. وانتوما واش تبغوا؟ كاين اللي يبغيها طول شوية، كاين اللي هذا هو الريش، هذا ال potentiomètre، هذا هو الريش. هكا تزيدو في الوقت وهكا تنقصو.